البدر علينا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي وأحسن منك لم تركت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء فإن أبي ووالدتي وعرضي لعرض محمد منكم غطاء وقال الله قد أرسلت عبدا يقول الحق ليس به خفاء ما إن مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي